اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك بسم الله الرحمن الرحيم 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا قاضي أنت القاضي يا قاضي أنت القاضي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا شيخ عبد القادر جیلانی
شيئا لله يا شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك میرے مولا رحم فرما میرے مولا ہم نے اپنے خواجگان کے اپنے مشائخ کے اپنے پیران طریقت کے سکھائے ہوئے طریقے بتائے ہوئے اصول کے مطابق میرے مولا ہم نے یہ ختم خواجگان پڑھنے کی سعادت حاصل کی ہے اپنے کرم سے اس کو مقبول و منظور فرما اور میرے مولا اس کی برکت سے ہماری مشکلات کو آسان فرما اور ہمارے مسائل کو حل فرما اور ہماری الجھنوں کو سلجھا دے اور ہمارے بگڑے کاموں کو بنا دے اور اپنے کرم سے ہمیں میرے مولا دین و دنیا کی نعمتیں عطا فرما اور دارین کی سعادتیں عطا فرما اور اپنے کرم سے ہر مصیبت سے چھٹکارا دلا دے ہر پریشانی سے نجات دلا دے اور وہ تمام چیزیں جو پریشان کرتی ہیں ان سے بچا لے میرے مولا آمین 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 یا رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین آمین برحمتہ